السلام عليكم. المتتبعين ديال قناة بغيت نخدم. كيف ما كتشوفوا في الصورة وصلوني بزاف ديال لي ميساج من عند بزاف الناس اللي كيدويو براتيكمون على لو ميم سوجي، اللي هو واش الا كان عندي ان نيفو دو فرونسي هابط ولا مويان، واش هادشي غيبلوكيني باش ندخل لان سونط دابيل. بون ديجا باش نجاوبكم جواب مباشر، لا ما غيبلوكيكمش. غير بوغ لانيكدوت، مؤخرا كنت واحد البنكة بلا ما نذكر السمية. الشيف داجونس، يعني كيما تنقولوا الفقيه اللي كنتسنى باراكتو، قال قدامي، قال لو بلو بيغ. و بوغ انفورماسيون ما تنقولوش لو بلو بيغ، تنقولوا لو بيغ صافي، ما تنقولوش بلو بيغ. بيغ ككلمه كتعني يعني اخيب حاجه، ما يمكنش شي حاجه تكون بلو بيغ. بون هو قال هاد لا فوت، يعني فاش كتشوف بلي شيف داجونس و ديال البنكه معروفه دار هاد لا فوت، هنا tu te dis que le niveau de français في المغرب ماشي هو اللي كيديتيرميني pratiquement ولا essentiellement لا compatibilité ديالك لداك لو بوست ولا لا. وهذا من جهة. من جهة أخرى نعطيكم واحد لو كونتر اكزومبل غير باش نبسط لكم الأمور. ما عرفتش واش لاحظتوا ولا لا، هاد القضية اللي لاحظت أنايا مي كو جينيرالمون فاش كتلقى شي قاورية مزعوطة في شي مغربي ولا شي عربي اون جينيرال، كتلقى داك المغربي ولا داك العربي ماشي شي واحد اللي قاري ولابس مزيان وزعار، لا هي كتزعطر في شي واحد اللي كان مشرمل وما كيدويش مزيان بالفرونسي، وكيلاقي الكلمه من هنا وكلمه من اللي باش يجاوبها اكسيتيرا، فهمتي. وتا في ايامات الام اس ان اللي عقلتو بوغ لا جينيراسيون اللي شويه قديمه، ولاد الدرب اللي كيتصاحبوا مع القاوريات في ام اس ان شكون هما دوك اللي كيدويو بالفرونسي ماشي مزيان. Ou paradoxalement, c'est ça, le peuple français, il est attiré par les gens qui parlent mal français. D'ailleurs, à une certaine époque, في les centres d'appel, في l'émission d'appel, je me rappelle très très bien, الناس اللي كانوا كيديروا les ventes زعما كيديروا لو ماكسيموم دو فونت، كانوا دوك الناس اللي زعما فرونسي ديالهم مدعدع شويه، فهمتي، باش ما نكذبش عليكم. وهادشي سي فيريفي، زعما جو بارل باغ كونيسونس دو كونز، راه بصح هادشي تنقول لكم شفتو بعيني، ماشي زعما دي ستاتيستيك ولا قاريهم في كتاب ولا شي حاجه. الا تنقول لكم هادشي سي بوغ فو دير كو اذا الفرونسي ديالكم مدعدع، دايوغ واحد الكومونتير راه غتشوفوا، راه صورتو لكم في هاد لا فيديو. بارمي لي كومونتير اللي كاينين تما، قالت لي واحد البنت ما عرفتش ولد، كومون ديراج، قالت لك الناس اللي خدامين في سون دابيل تكون الفرونسي عندهم مزيانه بزاف واعره. راه زعما الا انت دابا قلت لك من 8 الصباح بقيت تهضري بالفرونسي حتى 6 العشيه لمده 3 شهور ولا 4 شهور ولا 5 شهور، راه اختي واخا يكون راسك حجر، راه اوتوماتيكمون تولي الفرونسي عندك مزيانه في فمك. اي دوكو ما يدهشروكش دوك الناس اختي، ما يديكوراجيوكش. راك الا دخلتي انت سون دابيل وبقيتي كتقولي نفس الحاجه لمده 8 السوايع يوميا لواحد المده ديال 3 شهور 4 شهور 5 شهور 6 شهور حتى العام كاع، راه اوتوماتيكمون لا باغول فاسيل. علاش؟ حيت انت الفرونسي ديالك ماشي مدعدعه ولا عيانه، غير هو الكلمات ديال الفرونسي افورس كو ما كتستعمليهمش تخزنوا في واحد لو بلوك في راسك اللي بعيد، بحال شي حوايج ما كتلبسيهمش ديما. اي دوكو بقاو كل واحد فين كيطرفهم، نهار بغيتيهم ما عرفتيهمش فين كاينين، اي دوكو تو دو فيغ ان ايفور باش تلقايهم. ما اون فوا غتلقاي دوك الحوايج الصيفات تبقاي تلبسيهم يوميا، غيولي عندك فاسيل. باغي بوغ الفرونسي، كندوي مع كليان بغيت نقول ليه مثلا ديناصور بالفرونسي، انا ديناصور واحد الكلمه اللي عمري ما استعملتها دوبي دابا 6 ولا 7 اي دوكو سي با فاسيل على راسي باش يلقاها لي دغيا، خاصو يقلب يقلب يقلب. ولكن اون فوا غادي يلقى ديك الكلمه راسي، اوب غادي يحطها لي في واحد البلوك اللي قريب، اللي غادي نبغي غير نهزها ديراكتومون. اي باغي اليوم غتجي كلمه ديناصور، غدا غتبغي تقولي للكليان مثلا كلمه اخرى اللي هي صنداله، ابخي غتبغي تقولي للكليان كلمه اخرى اللي هي جين، سروال، قميجه، رفيسه. اي اشاك فوا فاش كتبغي شي كلمه ما كتلقايهاش في البلاصه، تقلب على راسك. وكاين فاش تلقاها راسك تحطها لك في ان بلوك كيتسموا لي بلوك في الراس. بون بور فوز اكسبليكي رابيدمون، الدماغ ديالنا فيه دي بلوك، كل بلوك شنو كيتحطوا فيه، فهمتيني. دونك اوتوماتيكمون انت فاش كتلقى الكلمه كيحطك راسك في واحد لو بلوك اللي تيكون فيه اون فادير بخي ابورتي، الفاست فود، الكلمات اللي كتستعملهم انت يوميا. اي افورس ما كدير هاد ليكزارسيس، الكلمات الغابرين في راسك كيتحطوا، اي دوكو انت كتولي كدوي بالفرونسي مزيان.
مي افغي دوك الكلمات اللي حط لك راسك تما راه كانوا في راسك en même temps ماشي جبدوا من برا ماشي سي با دو لاكي سي با دو بون جو سي با شي كلمات اللي انت استفدتيهم وتزادوا لك جداد كانوا في راسك غير في الاول ما كنتيش كتستعملهم بزاف et du coup tu avais du mal à parler français et à force كو راسك يقلب على كلمات غابرين ولاو عندك ديك الكلمات لي بريديسبوزي وليتي كدوي بهم عادي et c'est là où ton niveau de français كيولي كوريكت تولي عندك لا بارول فاسيل في فمك دونك سي سا الوغ بغيت عافاكم تحيدوا من راسكم هاد الفكره ديال خاص تكون عندك فرونسي مزيان باش تخدم. نقول لكم علاش. راه حيت انا فاش كنعيط لك بوغ ان اونتروتيان ديال ان بوست مثلا ديال شوف كويزينيه ولا ديال نابورت كوا ديال تيلي كونسيي، راه سكي دوموندي في لونتروتيان ماشي هو تكون نتا ضابط الحرفه ديال تيلي كونسيي، مي يكونوا عندك لي بري روكي باش انا نخلق منك تيلي كونسيي. راه بزاف عندهم هاد الفكره غلطه، كيمشيو لونتروتيان وكيسحابوا باللي خاصو يكون في لونتروتيان ضابط القواعد ديال ديك الحرفه، با فورسيمون. دونك انت فاش غتمشي لونتروتيان بون سورتو مادام انت مصيفط السي في ومعيط لك، يعني سي ان بوست اللي ما تيلي كونسيي اللي ما طالبينش فيه اون اكسبيريونس، هو اصلا بعد سورتو في لي سون دابيل الدراري باش نريحكم، راه نكون انا مدوز 20 عام في ان سون دابيل، فاش كنمشي لواحد اخر كنولي نوفيس، كنولي ديبيوتون، كنبدا عاوتاني من الاول ا زيرو، وكيبداو معايا حتى في الصالير ا زيرو. علاش؟ حيت لو سون كل سون دابيل كيبيع ان برودوي في شكل اللي ما عنده حتى شي علاقه بواحد اخر. يعني السون دابيل كسون دابيل ماشي حرفه اون ال ميم، il suffit qu'on ait un français facile et tu peux parler français avec un français, c'est tout. Après la son d'appel qui est la photovoltaïque, هذا كيبيع les produits cosmétiques، هذا كيبيع les surgelés، les produits surgelés، هذا كيبيع l'assurance، هذا كيبيع الطوموبيلات، هذا كيبيع. يعني انت فاش كتمشي ان سون دابيل راه ما يطلبش منك انك تكون حريفي في داكشي اللي كيبيع هو، حيت اوتوماتيكمون داكشي اللي كيبيع هو عمرك ما تلقاه في شي ايكول غتقراه، ولا غتلقاه في شي سونتر دابيل اخر اكسيتيرا. سي غار، سي فريمون غار. اي دوكو هو فاش كيجيبك سكي لانتيريس هو ان تكون عندك فرونسي مزيانه تو سامبلومون. وفاش تنقول فرونسي مزيانه ماشي تقول الكلمات ديال الطيب ودوك، نو il faut avoir la parole facile. la parole facile هي انك انت كدوي بواحد لو فرونسي بكلمات اللي بساط، حيت فاش كتبغي تبيع للكليان شي حاجه خصك تكون هضرتك بسيطه، ماشي هضرتك كتهضر بشي هضره ديال لي زانجينيور وداك الشيء كامل. دونك هو في لونتروتيان غيشوف غير واش عندك الكلمات الاسونسيال، فهمتيني، غير الكلمات اللي خاص كلشي يكون عارفهم. ابخي فاش غتدخل هو غادي يعلمك، الا كنتي غتبيع الفوتوفولتايك هو غادي يعلمك الكلمات باش تخدم الانرجي فوتوفولتايك، لومبيراج، داكشي هو غادي يعلمو لك. كنتي غتبيع لي زاسيورونس راه هو اللي غادي يعلمك عاوتاني البونوس مالوس تروك ماشان، سا ديبون دو لاسيورونس اللي غتبيع، لا سينيستراليتي اكسيتيرا. كنتي غتبيع مثلا شي حاجه اخرى هو غيعلمك، مي ابريوري خصك ان فرونسي بازيك. داكوغ. كنتمنى نكون جاوبت على السؤال على هذا السؤال ديالكم، وفضلت نجاوب عليه في اون فيديو حيت شفت بلي بزاف سولتوني. اي دوكو بغيت فريمون نغاسوريكم، بغيتكم تكونوا ثاقين في راسكم شويه، سورتو بارابور ميتي لي سون دابيل. ما تخافوش، صيفطوا السي في، تلاحوا، سيروا توكلوا على الله. دايوغ درت اون فيديو اخرى اللي بغيت تفرجوا فيها، اللي كنتو مازال ما تفرجتوش فيها، راه هي فين كنقول لكم كيفاش كومون ريوسير l'entretien en son d'appel. C'est là où je vous parle de questions à préparer, etc. Et en parlant de ça, غير hier واحد الدري سميتو انس، ما عرفتش غادي كومونتي هاد لا فيديو ولا لا. راه خدمت معاه، جلي كوتشي باش حيت كان عنده اونتروتيان في سون دابيل. هو مسكين عنده 19 عام وما عندوش حتى شي ديبلوم، ما عمرو خدم، باقي دري صغير فوايي، ما عمرو دوز شي اونتروتيان في حياته. اش درت معاه؟ صيفط ليه 6 ديال لي ريبونس، كتبتهم ليه، قلت ليه حفظهم باركور. ودابا البارح راه قال لي بلي راه تقبل في السون دابيل ديالو. علاش؟ حيت حفظ دوك لي ريبونس علاش؟ حيت فاش كتمشي حافظ كيف ما قلت لكم في ديك لا فيديو الاخرى، déjà tu réponds spontanément à quelques questions et du coup automatiquement quand tu réponds la question الاولى والثانيه والثالثه كتثق في راسك. et après tu gères l'entretien tranquillement, surtout pour un son d'appel.
Après, pour le reste des entretiens, il a محتاجين des conseils, des entretiens spécifiques. مثلا غدوز entretien في بنكة، غدوز entretien في la fonction publique, etc. صيفطوا لي، je peux aussi vous aider. و إلا عندكم d'autres sujets اللي بغيتوني نابورديهم، خليهم لي. راه شوفوا الدراري، درت ان جروب فيسبوك، راه غتلقاو في لي كومونتير. درت اون باج فيسبوك، غتلقاو حتى في لي كومونتير. دخلوا عندي الجروب ولا باج، ولا خليو لي في ان كومونتير في يوتيوب اللي بغيتو. شوفوا لا مانيير كي فو كونفيان، سا مي ديرونج با. وانا لا السوجي اللي غتصيفطوا ليا راه غادي ان شاء الله ندير لكم فيديو اللي غادي نعاونكم فيها باش تخدموا. والله يسهل الامور. وميرسي بوكو بور لو سوتيان. الناس اللي بارطاجيو كي كومونطيو داكشي كامل. بون دراري، باش نقول لكم اونتر بارونتيز، انا راه ما عنديش بزاف مع توسكي فيسبوك، و راه جي كريي لا باج و لو جروب ولا باش نكومونيكيو. مي زعما راه ماشي سو با دي جونغ لي كيعرف انيمي لي باج تو. يعني اللي غيبغي يدير شي حاجه يديرها والله يخلف عليا. انا اللي غيدير شي جام راه غيديرها، اللي غيدخل عند الجروب راه غيدخل. و ميرسي بوكو دافونس.